اللهم اغفر لنا وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات اللهم اغفر لنا وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات اللهم اعز الاسلام والمسلمين وانصر عساكر الموحدين اللهم أعز الإسلام والمسلمين واخذل الكفرة والمشركين اللهم علي الكفرة الذين يسدون عن سبيلك ويقاتلون أولياءك ويكذبون رسلك اللهم خالف بين كلمتهم وسلزل أقدامهم وانزل بهم بأسك الذي لا ترده عن القوم المجرمين اللهم علي الكفرة والفجرة والمبتدئة واليهود والنصارى والمشركين اللهم أشدد وطاتك على القوم الظالمين اللهم أشدد وطاتك على القوم المجرمين اللهم أشدد وطاتك على القوم الظالمين اللهم, اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم اللهم انا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم اللهم عن الكفرة والفجرة والمبتدية واليهود والنصارى والمشركين اللهم شكك شملهم ومسك جمعهم وخرب بنيانهم ودمر ديارهم وانزل بهم باسك الذي لا ترده عن القوم المجرمين اللهم سريع الحساب واهزم الاحزاب اللهم سريع الحساب واهزم الاحزاب اللهم شكك شملهم ومزق جماهم وقرب بنيانهم ودمر ديارهم وانزل بهم باسك الذي لا ترده عن القوم المجرمين اللهم انا نستعينك ونستغفرك ونسقي اليك الخير. اللهم نرجو رحمتك ونخشى عذابك. إن عذابك الجد بالكافرين ملهك. اللهم نرجو رحمتك ونخشى عذابك. إن عذابك الجد بالكافرين بالحكم. اللهم انفذ بلاد المسلمين. بلاد المسلمين اللهم احفظ بلاد المسلمين اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم اللهم اجعل لنا من لدنك وليا واجعل لنا من لدنك نصيرا اللهم اجعل لنا من لدنك وليا واجعل لنا من لدنك نصيرا ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا واختانا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به ربنا ولا تهملنا ما لا طاقة لنا به واعف واغفر لنا وارحمنا انت مولانا وارحمنا انت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم وصلى الله على النبي